السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نديرو اون نوفيل فيديو. بيان سور شويه غادي نبعد على لا فيسكاليتي، لا كونتابيليتي اناليتيك، تو سكي ماركتينغ. دونك نبقاو في الكونتا جينيرال، وهنا غنمشيو لواحد لو كوتي بلو براتيك اللي نقدروا نحتاجوه في لي زاكتيفيتي بروفيسيونيل دو سانتيز بور لي اتيديون دو بي تي اس. كنعتذر الصوت ديالي راه شويه عندي مشكل في الصوت يعني. المهم استسمح. دونك كونسيرنون هاد لا فيديو غادي نديرو كيفاش نديرو لا فاكتور سور اكسل. بيان سور غنديرو دي فونكسيون بحيث كناخدو لي دوني من واحد لا باز دو دوني، بحيث تناخدو لي دوني دو مانيير اوتوماتيك. دونك باش غنبدا غنطلق من واحد اون بتيت باز دو دوني اللي عندي. هاد لا باز دو دوني اللي غيكونوا عندي فيها مثلا دي زارتيكل اللي اون جينيرال كتبيع لونتربريز، هما اللي كدير لهم لا فاكتوراسيون. دونك حنا اون كيك سورت غتكون لا فاكتور ديالنا هي هادي بحال هاد الشكل. دونك غنديرو لي ريفيرونس، لي زارتيكل ou bien désignation des articles, le prix, la quantité, montant. Donc غنحسبوا les montants automatiquement يعني à l'aide de l'Excel. Bien sûr غنديرو la majoration ديال TVA. من بعد غنشوفوا ensemble كيفاش غنديرو لهاد لونتيت. داكور تري بيان. وغنشوفوا ان في لي ريفيرونس بيسكو لونتربريز دائما تيكونوا عندها نفس لي برودوي اللي كتبيع، دونك تيكونوا عندها ريفيرونس غدير واحد لو شوا، واحد لا ليست ديرولونت بحيث كدير واحد لو شوا اوتوماتيك. دونك قبل ما نوصلوا لهادي غنمشيو ايتاب باغ ايتاب. بروميير ايتاب هو كنطلقوا من واحد لا باز دو دوني. هو عندي مثلا هاد لونتربريز كتبيع 3 برودوي، كتبيع دي بونطالون، دي شوميز اي دي فيست، بحيث الريفيرونس ديال لي بونطالون هو هي هادي، ريفيرونس دي شوميز اي ريفيرونس دي فيست. اي بيان سور لو بري ديال كل ارتيكل هو عندي 120 dirhams pour les pantalons, 180 pour les chemises et 250 dirhams pour les vestes. Donc اول حاجه نبداو بها هي نحاولوا نصايبوا هاد لو طابلو. دونك نديرو فورمات سيلول، بوردور، نختاروا لا بوردور باش غادي نديروها. تري بيان. ومن بعد داخل نون باردون غادي نديروها بهاد لا كولور. دونك تري بيان. دونك ولا عندي سميتو هاد الطابلو هكا، حتى هادي حتى هي ندير لها اون بوردور باش نفرقها مع لي زوطخ زيليمون. تري بيان بيان. دونك هذا نعتبروه عندنا هو شنو هو هذا. هذا هو واحد اون باز دو دوني اللي كتكون عند لونتربريز اللي غتبقى تستعملها من بعد. لا فاكتور ديالنا اللي غادي نصوبو اونصومبل هي هادي. دونك هاد لا فاكتور اش غيكونوا فيها؟ هادو هما لي زيليمون ديالها. دونك عندي ريفيرونس، ديزينياسيون، بري، كونتيتي اي مونطون. هنا كيما غتلاحظوا ما غاديش ناخذ هاد لي بري ولا الديزينياسيون ولا لو بري. اش غندير؟ غناخذهم من لا باز دو دوني. دونك كنجي الريفيرونس. داكور اش كندير؟ جو كليك هنايا، وقبل باردون قبل ما نكليكي كنجي لا باز دو دوني وكنسمي هاد الريفيرونس. هاد الريفيرونس غنسميها باغ اكزومبل ريفيرونس. تري بيان هي سميتها. دونك شنو درت هنايا؟ اللي درت هو انني شديت هاد لابارتي سميتها غاف، ستادير ريفيرونس، عطيتها واحد لو كود اللي هي غاف. كنجي الفاكتور اش كندير؟ كندير هكا، جو كليك على هاد لا كولون هادي، كنمشي لدوني. سافيتير انا لي دوني غناخدهم من لا باز دو دوني. كندير فاليداسيون دي دوني، كندير ليست. هاد لا ليست ملي غناخدها ايكال غاف اللي درت دابا، وغندير اوكي. ملي غنجي هنا ندير هكا غتولي عندي اون ليست ديرولونت. يعني اش كتقول لي هاد ليست ديرولونت؟ نختار مثلا لو برودوي اللي بغيت، نجي لا ميم شوز عاوتاني فاليداسيون ليست، لا ميم شوز ايكال غاف عاوتاني في لا ليست ديرولونت اللي عندي. مثلا غنختار شوميز، لا ميم شوز فاليداسيون ليست ايكال غاف
اوكي لا ميم شوز عندي ليست دي غولونس. دونك هنا تتولي لونتربريز كتختار بحال مثلا جيت هنا كنختار شكون لو برودوي اللي بغيت. تري بيان. دونك ولات عندي دابا ها هما الريفيرونس الاولى ديال لي بونطالون، الريفيرونس الثانيه ديال لي شوميز، الريفيرونس الثالثه ديال من ديال لي فيست. دابا نجي للديزينياسيون. بالنسبه للديزينياسيون عاوتاني غنمشي لا باز دو دوني. اش غندير؟ ايغال ريشيرش. غندير هنا واحد لا فونكسيون ديال ريشيرش في parenthèse, je recherche quoi? هاد لا ريفيرونس كندير بوين فيرغول فين غنقلب عليها في لا باز دو دوني ديالي. داكوغ كندير عاوتاني بوين فيرغول. داكوغ شحال النيميرو ديالها هو دوزيام كولون. غندير دو puisque بغيت واحد لو شيفر اكزاكت غندير 0 ايغال. دونك هي عطات لي هذه هي لي بونطالون وكنمشي كندير هكا. دونك هما خرجوا لي نفس الشيء. عاوتاني بغيت نجبد لي بري غندير نفس الشيء ايغال. داكوغ كندير عاوتاني ريشيرش في بارونتيز ديال من ديال هاد لا ريفيرونس فين عاوتاني في لا باز دو دوني. جو سيليكسيون هاد لا باز دو دوني كندير بوين فيرغول عاوتاني. هنا اش من شيفر عندي؟ دونك انا درت الديزينياسيون هي دو. دابا غندير لو بري اش من كولون هي 3. عاوتاني بغيت اون فالور اكزاكت غندير 0 فوالا. عاوتاني هي عطات لي لي بري. دونك هاد لي بري هما اللي عندي الا جيتو لا باز دو دوني هما اللي عندي. دونك هنا شنو درت؟ بحال يعني تعاملت انني ما نبقاش غنولي لا باز دو دوني اللي كتعطيني لي بري. تري بيان. دابا قضيه سهله نزيد هكا دي كولون باردون دي لين انسيري دي لين. دابا نقدر ندير لا فاكتور ديالي بسهوله. انسيري دي لين. تري بيان. دونك هنا بما ان شنو هما لي كونستانت اللي عندي؟ لي كونستانت عندي دائما كيكون عندي دي ريفيرونس مع لي برودوي ديالهم ولو بري. سي يعني مده طويله باش كيتبدل لو بري. شنو اللي كتبقى كي فاريابل؟ سي لا كونتيتي اي لو مونطون. اي لو مونطون بيان سور تيكون اون فونكسيون ديال من اون فونكسيون دو لا كونتيتي. تري بيان. دونك المونطون ايت ايغال ا كوا؟ غندير لي لا فونكسيون سي لا سي لو بري فوا كونتيتي. هنا علاش عطاني 0؟ عطاني 0 لان لي كونتيتي سي 0. دابا مثلا بحال مثلا عندي في هاد لا فاكتور عندي مثلا 200 بونطالون 150 شميز مثلا 400 فيست. تري بيان. دابا نصايبو لا فاكتور. اش غندير؟ نمشي ندير لها لا فورم ديالها. دونك فورمات سيلول. pardonnez-moi. هنا غندير فورمات سيلول. Voilà, et je vais procéder à faire une bordure pour la facture. Très bien, ok. عاوتاني هادي تا هي ندير لها une bordure خاصة بها. Très bien. Et non, bien sûr, concernant la même chose حتى هنا j'ai oublié باش ندير toujours bordure, format sur une bordure. Donc هنا غنديرهم بهكا وهادو نديرهم هكا. très bien. bien sûr هنا خصني ندير total hors taxe ولا montant brut parenthèse hors taxe. كيعطيني شنو هو؟ ندير ليه لا فورمول égal la somme ديال من لا سوم ديال هاد لي زيليمون. تري بيان. شحال عطاني هنا؟ 151000. داكوغ. من بعد غندير TVA.
TVA bien sûr عندي l'auto. L'auto est égal à quoi? C'est 20%. Les exemples ديالنا. Donc هنا غنحط la formule égale TVA est égal à quoi? C'est le montant brut fois l'auto de 20%. Ça donne en bête on dit net à payer TTC est égal à quoi? C'est حتى هي ندير لها la formule c'est le montant brut hors taxe plus TVA. Donc ça donne 181 200. Très bien. دابا اللي بقى لي شنو غندير؟ غندير لا بوردور بيان سور حتى هنا. Format cellule toujours bordure. Très bien. On est là. Fusionner. Donc il y a de la format. Pardon. Je vais définir encore. Donc on dit le format non. Format cellule. Non, pardon. Donc هادي الثاني هنا غندير واحد encadréها. Très bien. Bien. Donc هادي هي la facture ديالي. Par exemple هنا je peux les mettre en gras. Je peux même ندير لهم remplissage par exemple de la couleur. Très bien. شنو بقى لي دابا في la facture؟ بقى لي l'entête. Donc l'entête مثلا كندير هنايا الاسم ديال هنا جينيرالمون شكون اللي كيكون الاسم ديال le fournisseur par exemple Atlas. Par exemple client je peux mettre par exemple client ML. D'accord. Je peux mettre ici la date par exemple on est le 15 janvier 2020. Douane, c'est une facture douane. Numéro de la facture numéro 127 par exemple. Ici règlement ,30 jours, pardon, 30 jours, fin de mois. Très bien. Par exemple هاد لي تيغي ما بغيتهمش يبقاو عندي بعدا ندير هنا الغومبليس جو في انكادري هادي دونك فورمات سيلول بوردور تري بيان جو في لونكادري. شنو بقى خاصني دابا؟ اللي بقى خاصني ما بغيتش هاد لان باش بوغ لامبريمي ما بغيتش هاد لي تري يبقاو عندي. كنجي هنا كندير رومبليساج اون بلون. دونك خلاص هي بقات لي لا فاكتور. دونك فوالا هي لا فاكتور ديالي درتها دو مانيير اوتوماتيك. دونك انا جو بو لا ميتر ان غرا. جيسبر نكون وصلت لكم كيفاش ديروا لا فاكتور. دونك هنا درنا تقريبا واحد لا فاكتور اللي ماشي حنا اللي دخلنا هاد لي زيليمون. درنا واحد لا فاكتور انا لي زيليمون كندخلهم دو مانيير اوتوماتيك من واحد لا باز دو دوني. هادشي اللي نقدر نقول لكم و على بروشين ان شاء الله اي ميرسي.